واحد السلام عليكم. هاد الوليد هذا، هاد الملاكم اللي كتشوفوه عزيز عليا، ولا كنتم متبعيني شحال هذيك كنت كن partager الفيديو ديالو. هاد الملاكم سميتو جيرفيتا ديفيس. Stepping back the head of Trevante. Oh, down goes Santa Cruz. What a vicious left uppercut. اي سيدي جيرفيتا ديفيس اعلن الاسلام ديالو، وهذا هو الفيديو ديالو. خلاص، okay. Say after me, right? أشهد أن لا إله إلا الله. I testify that none has the right to be worshipped except Allah. وأشهد أن محمدا رسول الله. And I testify that Muhammad is the messenger of Allah. ما شاء الله. ما شاء الله. Listen. جيرفيتا ديفيس سلم بحالو بحال محمد علي كلاي، بحالو بحال ماك تايزن، وسلموا. وكيف عرفتوا، جيرفيتا ديفيس عنده واحد ال community كبيرة ديال les fans تابعينه. هذا جانب ايجابي للدين الاسلامي. اللي بغيت نقول لكم على جيرفيتا ديفيس، تزاد في 1994 وفي عمره 25 عام دا بطوله العالم. اي واحد جا لعب معاه خسر، الاول، الثاني، الثالث. اللي مؤخرا لعب مع رايان غارسيا، انا هذا رايان غارسيا كيخلعني، ولكن جيرفيتا ديفيس ما عقلش عليه، ربحوا في الجولة السابعه. Gervonta Tank Davis just stopped Ryan Garcia. جيرفيتا ديفيس دخل التاريخ من بابه الواسع، اولا انه دا كاع الالقاب، وثانيا انه سلم. اللي بغيتو تعرفوا على جيرفيتا ديفيس، هو l'entraîneur ديالو هو ماي ويذر. Corría el año de 2015 cuando ambos se conocieron. La verdadera cabra del boxeo se encontraba en lo más alto de su carrera, Mayweather Promotions, teniendo ya varios peleadores importantes en ella. La llegada de Gervonta Davis a la vida de دابا تخيلوا معايا ماي ويذر، جيرفيتا ديفيس، دايرين couple بيناتهم، اش غادي يعطيوك؟ غيعطوك شي حاجة خطيرة بجد. جيرفيتا ديفيس باقي صغير وباقي مازال نشوفوا بزاف ديال الالقاب ديالو. ودابا غادي نبداو نشوفوا جيرفيتا ديفيس المسلم اللي كيلعب تحت رايه الاسلام. اللي بغيت نقول لكم ديما، don't worry، be happy. سلام.